وصفة النهاردة هي أول وصفة من سلسلة حلقات ستيك في البيت. هعمل معاكم 3 أنواع من الستيك زي المطاعم بالظبط وأحلى. أول وصفة هنبدأ بيها هي ستيك السلمون. طعمه بجد يا جماعة خطير، هنعمله كمان بتتبيلة لذيذة قوي ومتأكدة ان انتوا هتحبوها جدا، وسهلة وسريعة مش هتاخد معانا وقت خالص، وبيطلع النتيجة زي اللي احنا بناكله في المطاعم. هنقدمه كمان بنفس الطريقة، وهنقدم معاه خضار مشوي ورز الأبيض. وانا عارفة ان احنا الأكلات دي مش بناكلها كتير وممكن تكون مكلفة، بس احنا لو في مرة كده حبينا ان احنا ناكل حاجة مختلفة ولذيذة، بدل بقى ما نروح يعني ناكلها في المطاعم بره وبتكون تكلفتها اغلى، فهنعملها في البيت طريقة لذيذة وحلوة قوي، ارخص وانضف واحلى، وطعمه بجد لذيذ قوي، لازم تجربوه. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي. بس قبل ما نبدأ ما تنسوش اهم حاجة تعملوا لايك للفيديو ده، وكمان تشتركوا عشان توصل لكم كل الفيديوهات الجديدة اول ما انزلها على طول. ويلا بينا نشوف السلمون الخطير ده هنعمله ازاي. اول حاجه هنحضرها هي التتبيله اللي هنتبل بيها السلمون. حله كده صغيره هنحط 3 مكعبات كبيره من الزبده، وهنحط عليهم معلقه كبيره من العسل الابيض. ما تقلقوش التتبيله مش هتبقى مسكره او طعمه مسكر، بس هو بيديها طعم لذيذ قوي، بيدي كرمله كده للتتبيله. هنعصر عليها نص ليمونه كبيره، يعني حوالي معلقتين كبار من عصير الليمون. هنحط بقى فصوص توم، وهحط كمان زعتر. الزعتر يا جماعه بيدي ريحه وطعم خطير قوي للسمك. ممكن كمان تحطوا روزماري برضو بيبقى حلو قوي، انا بحط الزعتر اللي هو الفريش زي ما هو كده. عندي بقى 4 فصوص من التوم، باخدهم وبكسرهم كده شويه بالسكينه او بعمل فيهم فتحات كده عشان يطلع كل النكهه بتاعته. هحط بقى عليهم معلقه صغيره من البابريكا، بابريكا مدخنه، ومعلقه من الملح، وكمان معلقه من الفلفل الاسود. تتبيله بسيطه وسهله جدا، ويعني عايز اقول لكم بتطلع بجد طعمها لذيذ وبتخلي طعم السلمون حلو قوي. هناخد بقى الحله ونحطها على النار ونسيح بقى الزبده، ونخلي التتبيله دي تسخن عشان كل النكهات اللي في الزعتر وفي الثوم تطلع كده، والزبده كمان تكرمل. عايزه اقول لكم ان الخطوه دي بتفرق جدا في تتبيله السمك، بجد بتخلي طعم التتبيله خطير. الزبده ساحت وبفضل اقلب فيهم بس كده عشان الزبده ما تتحرقش، وكمان كل النكهات تطلع من الزعتر والثوم. 5 دقايق بالظبط هتلاقوا اللون بتاعها كارمل كده وغمق شويه، خلاص كده التتبيله بتاعتنا خلصت. ما تسيبوهاش بس كتير على النار عشان مش عايزينها تتحرق وتمرر. بصوا هو ده كده اللون اللي انا عايزاه، شايفين لونها مكرمل كده ازاي زي الكراميل بالظبط. عندي بقى هنا شريحتين من السلمون، ممكن طبعا تستخدموا الكميه اللي انتوا حابينها بالحجم او الشكل اللي انتوا حابينه. انا جايباهم متقطعين جاهزين بالقشره بتاعتهم او بالجلد بتاعهم. اهم حاجه بقى في السلمون قبل ما نستخدمه ونتبله لازم ننشفه بالمناديل كويس جدا من اي ميه عليه، وطبعا لو في اي حاجه محتاجه تتنضف او تتشال تشيلوها من عليه. باخد بقى الزبده، بس اهم حاجه تكون بردت، يعني ما تبقاش سخنه قوي، لازم تسيبوها تبرد الاول شويه قبل ما تحطوها على السلمون. وبالفرشه بقى بدهنه كويس قوي، واتاكد ان هو اتغطى كويس من كل حته في التتبيله، من الجناب ومن تحت ومن كل حته. والخطوة دي بتخلي التتبيلة تعمل طبقة كده من فوق اللحم أو السلمون، من فوق من عليه من فوق، فبنتأكد ان هو بيشرب بقى من كل النكهات ومن كل الحاجات اللي في التتبيلة دي، بتديله طعم لذيذ جدا. ولو في بقى أي فتحات كده في قطعة السلمون تدخلوها كده بالفرشة. وبس كده تبلناه وخلصناه، هنشيله بقى على جنب. انا هقدم معاه فلفل الوان مشوي، ممكن تقدموا معاه اي خضار تاني انتوا بتحبوه. عايزين خضار سوتيه، في ناس بتقدم معاه فاصوليا خضراء مشويه، او في ناس بتقدم معاه كمان عشبة اللي هي الاسبارجوس، عشبة كده مشهورة قوي بتتقدم دايما مع السمك. ممكن تعملوا اي خضار انتوا بتحبوه، بس انا اخترت الفلفل الالوان، بحب طعمه قوي مع اي اسماك. وبقطع بقى الفلفل شرايح، ما تكونش لا رفيعه قوي ولا تخينه، يعني حجمها كده متوسط. وبس خلصت بقى كل الكمية اللي معايا، وهشيلهم بقى على جنب. هنعمل بقى مع السمك رز ابيض بالطريقة سهلة وعادية جدا. عندي هنا في الحلة مكعب من الزبدة، ممكن تحطوا معلقة سمنة بدلها، ومعلقة من الزيت اي زيت نباتي. بسيبهم يسخنوا كده شوية على النار الاول، وبعد كده بضيف بقى عليهم كوبايتين من الرز البسمتي المغسول ومتصفي كويس جدا. ممكن برضو تعملوه بالرز المصري الابيض العادي. بدي الرز تشويحة كده على النار الأول مع الزبدة والزيت عشان بس ما يعجنش. الخطوة دي بتبقى يعني بتخلي الرز مفلفل كده وحلو قوي. وهنتبله بقى بملح وفلفل اسود. في ناس بتحب تحط على الرز فلفل ابيض عشان ما يغيرش لونه، بس انا بالنسبه لي يعني مش بتفرق قوي. هنحط بقى عليهم 4 كوبايات من الميه المغليه، وطبعا على حسب نوع الرز اللي انتم مستخدمينه. ولو رز مصري هتكون لكل كوبايه رز كوبايه ميه. وبس بديله تقليبه كده مع الميه،
وبسيبه على نار عالية وبغطيه، واول ما المية تتشرب خلاص بغطي بقى عليه النار وبنسويه بالطريقة العادية خالص. هنبدأ بقى دلوقتي نسوي السلمون. في طاسة سخنة على النار بحط معلقة كبيرة من زيت الزيتون، وممكن تستخدموا زيت عادي، واهم حاجة نسمع الصوت ده. لازم تتأكدوا ان الطاسة سخنت كويس جدا، وبعد كده تنزلوا عليها السلمون. انا بحب احطه على الناحية اللي بتكون فيها الجلد او القشرة الاول، وبعد كده بسيبه بقى 4 5 دقايق على الوش ده من غير ما اقلبه ولا اجي جنبه ولا اي حاجة. وبعد كده بقى هبدأ اقلبه، وهنا حصلت يعني حادثة بسيطة كده، يعني اتزكيت ومسكته من الطرف، فطبعا كانت طريت فاتقطعت، وانا اللي هاكلها يعني في الاخر، فمفيش مشكله. وبس قلبته بقى الناحيه التانية، كان خد لون بقى كده من القشره حلو قوي ذهبي كده وحلو. وهقلب برضو القطعه التانية. وهنا بقى اهم حاجه ان انتوا تهدوا النار عشان مش عايزينه يتحرق من بره وياخد لون ويكون لسه ني من جوه. وهو في الطاسه كده بحب احركها يمين وشمال عشان الزبده والزيت يغطوه بقى من كل حته. وباخده اوقفه على الجناب كده عشان برضو تاخد لون وتستوي. حوالي دقيقة كده على كل يعني جنب من السلمون عشان بس نتأكد ان هو استوى. بقلبه بقى الناحية التانية، برجعه تاني على القشر او الجلد، وبوطي بقى النار خالص، وابدا اعمل له بيست او اللي هو بسقيه من الزبده والزيت اللي نزلوا منه. الحركه دي بتخليه طري وما ينشفش خالص منكم وما يتحرقش، وبرده بتساعده ان هو يكمل بقيه سوا. الحركه دي مهمه جدا يا جماعه، بتفرق قوي في اي ستيك. بالمعلقه بتميلوا الطاسه كده وتاخدوا كل الدهون والزيوت اللي موجوده في الطاسه وتدهنوها بقى عليه من فوق، بتديله لمعه كمان حلوه قوي. بسيبه كمان دقيقتين على نار هاديه، احنا كده مهديين النار خالص، مش النار مش عاليه. شايفين واخد لون خطير. عشان تتاكدوا ان السلمون استوى، لو عندكم ترمومتر اكل، فدرجه حرارته هتبقى فوق ال 63. بشيله بقى في طبق على جنب، واهم حاجه ان احنا نسيبه يستريح قبل بقى ما نبدا نقطعه او نقدمه. بغطيه بالومنيوم فويل وبشيله على جنب لحد بقى ما نخلص الخضار. في نفس الطاسه بنفس الدهون اللي فيها وكل حاجه فيها كده، هننزل بقى بالفلفل اللي احنا مقطعينه. بياخد بقى كل النكهات اللي بتكون في الطاسه، وبياخد من نكهه السمك والتتبيله اللي عليها، وبيبقى بجد خطير. وبفضل بقى اشوح فيه كده واقلب فيه على الطاسه لحد بقى ما يدبل شويه وياخد لون كده حلو. هنتبله بقى بتتبيله بسيطه، ملح وفلفل اسود بس. والخطوه برضو المهمه اللي بتديله طعم حلو، فاكرين ال4 فصوص توم اللي احنا حطيناهم في الاول مع الزبده؟ مش هنرميهم، بنعمل فيهم ايه، باخدهم افرمهم فرم ناعم خالص، وبعد كده بضيفهم بقى على الفلفل الالوان. بتديله طعم يا جماعه خطير بجد، حلو قوي. وبس كده، انا حطيت معاه ورقه من الزعتر تديله برضو ريحه حلوه قوي. شايفين كده؟ خلصنا. الاكله بتاعتنا جاهزه، كل حاجه استوت وبقت جاهزه على التقديم. حضر بقى الطبق اللي احنا هنقدم فيه. بحط بقى الرز، شايفين بقى طالع مفلفل كده وحلو، وبحطه في النص، بعمل له يعني قاعده كده نحط بقى عليها قطعه السلمون من فوق. ولازم يا جماعه يعني التقديم يكون حلو كده وشكله لذيذ، عشان العين بتاكل قبل البق معروفه وعشان نحس بقى ان احنا عملنا حاجه مختلفه عن اللي احنا بناكله كل يوم. حطيت بقى الخضار المشوي كده جنبيه، وطبعا لازم شرايح ليمون عشان نعصر عليه عصره ليمونه بقى كده قبل ما ناكله. الليمون تقطعوه زي جوانح كده عشان يبقى سهل عليكم بقى في العصر. ومفيش مانع بقى من رشة زعتر كده تدي للطبق شكل حلو. شايفين يا جماعة الطبق وحلاوته وشياكته؟ بحاجات بسيطة قوي خلينا يعني شكل الطبق حلو، وزي اللي بتقدم لنا في المطاعم بالظبط واحلى كمان. وكفاية ان انتوا اللي عاملينه كده بنفسكم في البيت. باخد بقى بقية التتبيلة اللي اتبقت معانا، بسخنها كده الاول قبل التقديم، وبحب ان انا احط على السلمون كده من فوق، بتديله لمعة حلوة وبتزود كمان النكهة عليه. قبل بقى ما ناكل لازم عصرة الليمون، بتفرق قوي في الطعم. وبجد يا جماعة انتوا هتاكلوا احلى واطرى سلمون ممكن تعملوه في البيت. التتبيلة بتاعته طعمها خطير، السلمون طري كده وجوسي. تأكدوا ان بالطريقة دي عمره ما هينشف معاكم ابدا وانتوا بتسووه، وهيطلع بجد طعمه خطير. والفلفل برضو طالع تحفة وحلو قوي، طري بس لسه فيه شوية قرمشة كده بسيطة. بجد هتاكلوا أحلى أكلة سلمون في البيت. طعمه لذيذ جدا وتتبيلته خطيرة، كل حاجة فيه حلوة. لازم تجربوا الوصفة دي، متأكدة ان هي هتعجبكم جدا. وبس كده، ده كان فيديو النهاردة. استنوا بقى بقية وصفات الستيك في البيت، متأكدة ان هي هتعجبكم ان شاء الله. اشوفكم تاني ان شاء الله قريب، وباي باي.